مؤسسة العين للرعاية الاجتماعية. هذول زفة وزفة عروس، ترى ما تنمر هالهلت فوقه. أمني هالهلت والمستشفى الكاظمية كله يبكي علي وأنا ما طلعت دمعة. قلت أمانة ابني ما أخونها، واحمد الله واشكره على وعدي. جتي أخته على 40 هي ولدها، صورت القبر، قبر الشهداء مال المنظمة، رجعت قبوها السيطرة، هي ولدها اثنين قتلوهم، وهم لا وصلتهم بعد ولا هم يقدرون يصلوني. صاروا 8 شهدائي، واحمد الله واشكر الله يديم المرجعية، الله يديم النشام الابطال هذولا. اني ترى بال2005 تحديت الارهاب ومطلوبة اصلا، غادي مغير زي وامشي بين الناس. انا تحديتهم مع لواء ذيب، كان اخويا وبعد ولدي 2 مستشهدين. قلت لهم ان كانكم زلت تعالوا مقابل، لا تجون غدر، مع احترامي لهالوجوه ترى بس الكلب يغدر، غدارين وكلاب، وسووهم جردان ودوس على رؤوسهم وحطوا ورايا. قتلوا لي 2 فوق 2، وقتلوا ولد اختي 2، وقلت الحمد لله. بس احنا ما رمينا، نقول رفعت راسنا، رفعوا راسنا. لو ميت ارهابي شنو عذراني بين الناس؟ ماتوا شهداء ورفعوا راسي. واشكر المؤسسه اللي ما خلوني بحاجه، اشكر الحضور، واشكر ابو الجوادين. طبيت اليوم مسيره عندكم، بس ادعوا لي بالصبر يا ناس، ادعي من الله لا يروح عقلي. ترى الليل ما ناموا، بالنهار هيك اسوي والتهي. واحمد كل من مؤسسه العين، انا اللي امني نمر صحه. جت وزيرة الصحة اللي هي عديلة، قالت هذا شي كلش، فتت عليها جوا، قلت لها هذا ابني داق الخريطة على صدره، قلت لها هذا ابني وهذا خامس واحد. أخذت لي صور يمها، قالت شنو موقفك؟ قلت لها موقفي رفع راسي، رفع راسي ابني، هذا لو ميت إرهابي بعد 7 أشهر تظل طمغة على وجوههم سود. الحمد لله، لا تبكن، هذول شهداء وراحوا على رب كريم. والخلف ما مات، أنا شو أقول، ال5 عزاب ماتوا ما تترهم، بس عندي رب كريم ومصبرني على فراقهم. وأني أشكر الحضور وأشكر المؤسسة اللي ما تعبوني، والله جابوا لي الحق لي عندي الحمد لله. وأني ما غريبة ببلدي، تأثرت من بلدي ببلدي، واحمد الله واشكره، ولي رب ما ينساني، واشكر هالوجوه الحلوة كلها. وسلامي إذا السادة يسمعوني، يمكن يسمعوني، سلامي للسيد علي السيستاني اللي جيت من القبور لقيتهم باني لي خيمة، واني ما عندي حد غريبة، أبكي. دفنت ابني زفيته هلهل الدرب كله، قالوا راح عقله، قلت لهم والله ما بي شيء، بس أمانة نمير.